السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم يا شباب الصف الأول الثانوي الصناعي. درسنا النهاردة هو التقريب والخطأ، وده درس مهم جدا بنحتاج نقرب أعداد في حياتنا اليومية وفي الصناعة. يعني مثلا لما نقول طول لوح خشب 3 متر واتنين من عشرة، أو وزن قطعة معدن 5 كيلو جرام وتمانية من عشرة، فالأرقام دي تقريبية وليست دقيقة 100%. وإحنا في الرياضيات لازم نفهم إزاي نقرب الأعداد ونعرف نسبة الخطأ اللي ممكن تحصل بسبب التقريب. لكن قبل الدرس لازم تكون عارف بعض حاجات. لازم تكون بتعرف تحول من متر لسنتيمتر، ولتر إلى سنتيمتر مكعب، وكيلو جرام تعرف تحوله إلى جرام، وتعرف تحول الكيلو متر إلى متر. ولازم تعرف حاجة اسمها خانة التقريب، كل الكلام ده هنعرفه دلوقتي. ولازم تكون عارف معنى كلمة مطلق في الرياضيات، كنا بناخد زمان رمز ليها عبارة عن خطين كده. لازم ندرب نفسنا على الرموز اللاتيني. يبقى قلنا إن 1 متر أو 1 متر يساوي 100 سنتي، والواحد لتر يساوي 1000 سنتيمتر مكعب، والواحد كيلو متر يساوي 1000 متر. طيب أنا عايزك تلاحظ إن الواحد متر عشان أحوله لسنتي يبقى الواحد عملت إيه؟ ضربتها في 100، صح؟ الواحد اتحولت ل100 إني ضربت الرقم اللي هنا ده المتر، ضربته في إيه؟ في 100 تحول لسنتي. يبقى عشان أحول من المتر لسنتي يبقى هاضرب في 100. طب لو عندي مقدار بالسنتي عشان أحوله لمتر، العكس، عندي 100 سنتي، أحول ال100 دي لواحد، تتحول إزاي؟ إن أنا أقسمها على 100. يبقى ال100 لما أقسمها على 100 تحول لي إلى واحد. طيب الواحد ده عشان يتحول ل100 هاضربه في 100. يبقى التحويل من متر لسنتي إن أنا باضرب في 100، لكن لو عايز أحول من السنتي إلى متر هاقسم على 100. طيب نفس الفكرة بالنسبة لللتر. لو عايز أحول من 1 لتر إلى سنتيمتر مكعب فكده هاضرب في كام؟ الواحد هيتحول ل1000 إزاي؟ اللتر هيتحول لسنتيمتر مكعب إزاي؟ الواحد هيتحول ل1000 إن أنا هاضرب فيه 1000. طيب لو عندي العكس، عندي مقدار أو حجم السنتيمتر مكعب، أحوله للتر إن أنا هاقسم القيمة بتاعة السنتيمتر مكعب هاقسمها على 1000. وطبعًا لما أقسم ال1000 على 1000 هيديني واحد. يبقى ده هنا أحول من لتر لسنتيمتر مكعب هاضرب في 1000، والعكس العكس. طيب لو أنا عايز أحول من كيلو متر إلى متر نفس الفكرة. يبقى الكيلو متر لما أكون عايز أحوله لمتر، أنا عندي هنا 1 كيلو متر، عايز أحوله إلى متر. لاحظ إن أنا الواحد عشان يوصل لل1000 باضربه في كام؟ في 1000. يبقى عشان أحول 1 كيلو متر هيساوي 1000 متر. طب لو عايز عندي حاجة بالمتر، مقدار بالمتر، طول بالمتر، وعايز أحوله لكيلومتر، فأنت هتسأل نفسك سؤال، هو ال1000 عشان يبقى واحد هاعمل فيه إيه؟ هاقسمه على 1000. يبقى أما هاجي أحول من متر إلى كيلومتر هاقسم على 1000. أنا عايز أقول لكم بس إن الرقمين دولة، ده الرقم اللي إحنا متعودين عليه نكتبه بالطريقة دي، وده الرقم اللي إحنا بنحاول نكتب بيه. أنا عايز أقول لكم مفاجأة، إن الأرقام دي هي أرقام مش عربية، الأرقام دي هندية، والأرقام دي هي الأرقام العربية. لكن سواء اتعاملت بدي أو اتعاملت بدي الاتنين واحد. سواء اتعاملت سنتيمتر مكتوب cm أو س م، فكده صح وكده صح. طيب إحنا عايزين نتكلم دلوقتي عن خانة التقريب. لازم نفتكر إن الخانة دي اسمها خانة الآحاد، صح؟ هي دي الآحاد اللي هي اليونت، ودي العشرات، ودي المئات، ودي الجزء من 10، ودي الجزء من 100، وده الجزء من 1000. طيب يعني أنا لو قلت لك قرب لأقرب جزء من 10، فأنا هنا أقصده قصدي الجزء ده، جزء من 10 ده. لو قلت لك عايز أقرب لأقرب وحدة، أقرب عدد صحيح، فأنا قصدي الجزء ده. لو جزء من 10 يبقى هنا جزء من 10.
جزء من 100 هنا، جزء من 1000 هنا، لكن لو أقرب وحدة يبقى هنا، لو أقرب 10 يبقى 2 ليه؟ لإن 2 دي عبارة عن 20، لو أقرب 100 يبقى أنا باتكلم عن الوحدة اللي هي المئات، يبقى إذًا لو عايز أتكلم أو أقرب لأقرب 100 فإذًا خانة التقريب هي اللي بتتعامل مع المئة. أنا هنا مش باقرّب، أنا هنا بس باعرّفك إن في حاجة اسمها خانة التقريب اللي أنا باتعامل بيها. خانة التقريب اللي أنا باقول لك عليها، اللي أنا باطلب منّك في السؤال قرّب لي لأقرب إيه، لو قُلت لك قرّب لي لأقرب وحدة يبقى باتكلّم عن الوحدة اللي هي بالنسبة لي هنا ال8. لو قُلت لك قرّب لي لأقرب 10 فأنا باتكلّم عن خانة العشرات. لو قُلت لك قرّب لي لأقرب 100 يبقى باتكلّم عن خانة المئات، وكذلك لو هنا في رقم يبقى لو عايز أقرّب لأقرب 1000. لكن لو قُلت لك لأقرب جزء من 10 أو لأقرب رقم عشري يبقى إذًا أنا هنا باتكلم عن خانة التقريب اللي هي دي. لكن لو قُلت لك قرّب لي لأقرب جزء من 100 يبقى باتكلم عن ال5. خلّي بالك أنا ممكن أقول لك قرّب لي لأقرب جزء من 100 أو أقول لك قرّب لي لأقرب رقمين عشريين، نفس المعنى، يبقى أقرب رقمين عشريين باتكلم عن ال5 برضه، لإن أنا كنا زمان بنقول ده جزء من 10 وده جزء من إيه، من 100 يبقى إذًا لأقرب 100 أو لأقرب رقمين عشريين. نفس الفكرة ممكن أقول لك قرّب لي لأقرب جزء من 1000 يبقى أنا قصدي هنا الواحد ده، أو ممكن أقول لك قرّب لي لأقرب 3 أرقام عشرية فهو برضك يقصد الواحد. يبقى إذًا أنا باتكلم هنا مش على التقريب، ولكن باكلمك فقط على خانة التقريب اللي أنا باشتغل عليها. طيب لو دخلنا بقى في التقريب، فأنا عايز أقول لك حاجة مهمة جدًا، لو أنا قُلت لك على سبيل المثال قرّب لي لأقرب جزء من 10 فخانة التقريب هي دي، فأنا هابُص على يمينها، ولو كان الرقم ده اللي على يمين خانة التقريب 0 أو 1 أو 2 أو 3 أو 4 فأنا باهمله، لكن لو كان 5 أو 6 أو 7 أو 8 أو 9 فأنا بازوّد خانة التقريب 1 زي ما هاشرحه دلوقتي. قاعدة التقريب لو الرقم اللي بعد الخانة بتاعة التقريب أقل من 5 نسيبه زي ما هو. طب لو الرقم اللي بعد خانة التقريب 5 أو أكبر بنزوّد 1. طيب مثال قرّب العدد 12 و36% لأقرب عدد صحيح. طب فين هنا العدد الصحيح؟ أهو، دي خانة التقريب. بُص على يمينها، الرقم ده أقل من 5 يبقى نتجاهله تمامًا، يبقى الحل إيه؟ الحل إن هو هيبقى 12. طيب ده أقرب عدد صحيح. المثال التاني قرّب العدد 4 علامة عشرية 7، 6، 8 لأقرب جزء من 10. طب فين الجزء من 10؟ فين خانة التقريب؟ هي دي. بُص على يمينها، لو كانت 5 فما أكتر هازوّد ال7 دي 1 يبقى الناتج عبارة عن 4.8. طيب تاني حاجة الجزء التاني هو الخطأ. كلمة الخطأ المُطلق دي بتفكّرنا بالعلامة اللي هي آآ شرطتين كده الطوليتين دُولة اللي بتبقى هنا ما بين الرقم، يعني لو قُلت لك مثلًا ناقص أو -12 مثلًا خلاص، أو -12 ما بين الخطأ المُطلق لو أنا شغّال العربي كده مثلًا قُلت -12 ده أهو، فده معناه يساوي 12، هنا يساوي 12 برضه، يساوي 12 خلاص، يعني العلامة دي هي المُطلق، مش مهم لو كانت موجب آآ أو سالب ففي الآخر بتتنطق بالموجب، يعني هنا الرقم ده مُطلق. طب أنا قُلت الخطأ المُطلق ليه؟ هيبان في المثال. الخطأ المُطلق هو الفرق ما بين القيمة الحقيقية والقيمة اللي أنا قرّبتها. يعني مثال الطول الحقيقي هنا 12 و36 متر، 12 متر و36 ده الطول الحقيقي. لو أنا قرّبته إلى 12 متر يبقى هاقول لك إن الخطأ المُطلق عبارة عن الفرق ما بين القيمة الحقيقية
اللي هي 12.36%، والقيمة بعد التقريب هيبقى 12.36%، شيل منها ال12 هيتفضل 36%. خلي بالك شوف العلامة دي بقى، العلامة دي بتاعة المطلق، دي معناها إيه؟ إن أنا لو افترضت إن أنا قرّبت لرقم أكبر من كده أو أصغر من كده، يعني لو أنا باتكلم عن تقريب لأقرب 10، يبقى ال12.36% دي هتبقى كام؟ هتبقى 10 مش كده؟ صح؟ طيب فالرقم ده هيبقى برضك إيه؟ بالموجب مش كده؟ طب لو افترضت جدلًا إن ال12 دي كانت على سبيل المثال 17، لأن هنا كانت 17 و36%، فلو أنا عايز أقرّبها لأقرب 10 هتبقى كام؟ هتبقى 20 صح؟ لإن أنا هاحط هنا الأقرب 10 يعني عشرات، هابُص لل1 هالاقي على يمينها 7 أكبر من ال5 هتتحول ل20. طيب لو جيت عملت طبّقت الخطأ ده هيبقى إيه؟ الطول الحقيقي كام؟ 17 و36، لو شِلت منه ال20 هيطلع لي الرقم بالإيه؟ بالسالب، فعشان كده أنا ما عنديش حاجة اسمها سالبة في الخطأ المطلق، عشان كده حطيت لك كده، حطيت لك العلامة دي.